اللهم صل على محمد وآل محمد. أنا الآن في وسط مكان مقدس جدا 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 جدا، يعني جدا قد ما تقول جدا ما توفي حقه. هاي طبعا بالنسبة إلي وبالنسبة لبعض، يعني البعض القليل جدا يعرفون قدسية هذا المكان. لو عرفوا هذا المكان شنو قدسيته وشنو اللي كان بيه وشنو اللي صار بيه ومن اللي اجى هنا ومن اللي قعد هنا ومن اللي صلى هنا ومن اللي نام هنا ومن اللي بقى هنا ايام، احتمال 15 يوم، 20 يوم، احتمال اكثر. يعني اهل الناصرية ما يعرفون قيمة هذا المكان للاسف الشديد. مكان يعني القداسة في اعلى مستوياتها. خليني اقول لكم اولا هو يا مكان شو اسمه هذا، اهل الناصرية يسمونه خطوة الامام، خطوة بمنطقة المنصورية. انا اسميه مقام الامام، مقام وليس خطوة، لان هو اقامه اكثر من، يعني الروايات تقول 20 25 يوم، يعني ايام. مكان بائس طبعا. هسه هنا نجي للاهتمام. مكان بائس جدا جدا الى ابعد الحدود، يعني ما يليق بهيج شيء، بهيج مكان. هذا المكان خل اقول لكم به، هنا عسكر امير المؤمنين بذهابه الى معركة الجمل، من راح للبصرة عسكر امير المؤمنين بهذا المكان، وطلب من الامام الحسن عليه السلام يرجع، ويرجع اعتقد للكوفة او المهم يرجع لاصحابه للكوفة اعتقد، وحتى يجيب انصار وياه يروحون للمعركة. يعني انت تصور الامام الحسن منا على ما راح من الناصرية الى الكوفة، على ما جمع الانصار، على ما رجع، هاي ايش قد بقوا؟ ايش قد بقوا هنا؟ ايش قد الامام علي عليه السلام ايش قد هنا صلى؟ يعني اهل الناصرية اذا تسمعوني، هذا المكان اللي يسمونه خطوة، اللي ما مهتمين به، اللي للاسف الشديد يعني حتى وسخ وما يعني مكسر وما يعني بشرفكم هذا مكان حتى قبر مال واحد عادي يمكن احلى من عنده. فهنا امير المؤمنين صلى، وهنا امير المؤمنين ركع، وهنا امير المؤمنين سجد، وهنا امير المؤمنين قرأ دعاء، وهنا امير المؤمنين، يعني هذا مكان. هسه احنا عندنا اكو مغتسل مال فلان مسوي له بنيه ومسوي له مزار ومسوي له، شوف لاحظ زين منو هو؟ يعني انتم عندكم فكرة هو امير المؤمنين وحده كان؟ صوروا هذا اللي انتم يعني اشهر تخدمون وتسوون مواكب وتسوون. هنا الامام الحسين ايضا هنا، الامام الحسين حبيبكم هنا ايضا ويا الامام علي عليه السلام موجود كان. يعني بالناصرية، انتم اهل الناصرية، الامام الحسين اكثر من 15 يوم، العباس ابو الفضل العباس ايضا هنا اكثر من 15 يوم، 20 يوم. هذا المكان اللي اهل الناصرية ما يعرفون قيمته ولا يعرفون مكانته للاسف الشديد. مكان يعني مهمل، مكان يحتاج الى مليارات، يحتاج الى يعني الدولة تنهض به للاسف الشديد. لاحظ يعني، لاحظ هسه هذا مكان كان به امير المؤمنين، كان به الحسن، كان به الحسين، كان به ابو الفضل العباس. يعني عندك انت مزار صغير مال شخص عادي متوفي يسوون.